كان أولي رضاك يا أمي، حلق رضاك يا مرتي، أبوس إيديك يا مرتي. كان على زمان أولي رضاك يا أمي، حلق رضاك يا حبيبتي. يا لطيف، إيش عم نسمع قصص خيو؟ إيش عم نسمع قصص؟ هيا اللي قطعته وطيبخته ومزعته للجيران، وهيا اللي سيممته قطعت له الهوا، قطعت له الهوا، وهيا اللي قطعت له، استغفر الله. إيه، لا وين وصلنا خيو؟ لا وين وصلنا؟ الحل الوحيد، الحل الوحيد، أول شي تروح على حميتك، قال لها رضاك يا حميتي، رضاك يا حميتي، أتوسل إليك، احكي لي مع مرتي، احكي لي مع مرتي يا حماتي. وبعدين بتروح على مرتك، رضاكي يا مرتي، رضاكي يا مرتي، ابوس ايديك يا مرتي. لا وين وصلنا؟ ايش شو هذا خيو؟ ايش شو هاد؟ ايش شو هاد؟ انا الصراحة ما بقى انام بالبيت، انا عم بنام لحال وهي لحال. وفهمكم كفاية ويعطيكم العافية.